نقص الخبرة تاع اللاعبين. كاين زوج لاعبين لعبوا مونديال. ثلاثة. ثلاث لاعبين. نعم. الاخرين كل شبان. مندي، محرز، وزايد بن طالب، في ثلاثة كانوا ما اساسيين. نتكلموش على محرز، محرز لكن من في البنك. 2014. معليش، هو في نعم، البنك. معليش. لكن دخل ثلاثة أساسيين. ارضية الميدان. دخل ارضية الميدان كانوا زوج لاعبين مدافعين في الوسط لكن سيد الميدان كريم زاوي والهجوم. ما تقدرش تعتمد على خبره وحنا عندنا 12 سنة ما مشيناش للمونديال، ولو انه هاد اللاعبين اللي كانوا البارحة ماهوش اول مباراة لا، لهم مع ما المنتخب نقولكش مهما كان. تعتمد على الخبرة. اللاعبين هذو اول مرة عندهم ارتباك، عندهم خوف من عدم الاستعمال تاعو الفني في المباراه، خاطر شفنا حاج موسى لعب مهاري ولكن في المباراة تاع الارجنتين ما كانش في المستوى. علاش؟ الفريق الارجنتيني عرف كيفاش يجمد القوة تاع الفريق الوطني، خلانا نلعبوا، قعد في المنطقة تاعو الكتلة الدفاعية في وسط الميدان، اغلق كل المنافذ خاصة على الاطراف، وعرف كيفاش يخرج بالكرة بلمسه واحدة، من لمسه لمستين يلقى روحه في المنطقة تاع الفريق الوطني، وداروا علينا خطورات كبيرة. لهذا الشيء نقول بلي ان ارتباك كان نفسي وبسيكولوجي اللي في تحضير، حضرنا اكثر واعطينا له قيمة اكثر من اللازم.